اكثر اماكن باكل فيها، وممكن اني اكل فيها بالسيارة، ما عندي سيارة يا حرام. بالسرير، اكلي المفضل على السرير المفضل. انا ما بتهنى في الاكل الا ما بيكون على السرير، الله وكيلكم. خناق مع امي 24 ساعة على طول. بالبحر ان شاء الله، بس روح على البحر بجربه. في الحديقة لا، ما بحب اكل بالحديقة قدام العالم هيك والعالم الرايح جاي، ما بحب صراحة. بالطيارة الله وكيلكم ماني طالع بطيارة غير مرة واحدة بحياتي لما طلعت من سوريا ب 2015، ولحديت الآن ما عاد طلعنا في الطيارة. في الحمام حرام، أكل في الحمام لا يجوز. بس باكل علكة بالحمام. أنا مرة أكلت علكة، كنت عم بعلك علكة عم نسيتها وفت على الحمام وعم بعلك. في المطبخ نحن ما عنا هاي العادات والتقاليد أبدا إنه ناكل بالمطبخ صراحة. في المطعم أكيد بدي آكل بالمطعم، يعني مخيم بنجرب بس نروح على المخيم. الحمد لله في عنا سقف حامينا، ألف الحمد لله رب العالمين. في الشارع ما بحب أكل الشارع مشان ما بين ابن شوارع، بعدين في ناس ماشية بالشارع ما معها تاكل، اطلع بالقابت بالطريق واكل انا مشان الناس تشوفني. اخرتكم في الدفتر هلا.